السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناتنا قصص سوشيال ميديا. لا تبخلوا بالاشتراك. قصة اليوم: قصة لغز السفينة الشبحي. يتساءل الكثيرون حول ما حدث على متن السفينة الشبح ماري سيليست في الحقيقة، فقد وجدت تلك السفينة مهجورة في المحيط الأطلسي بالقرب من جزر الأزور في 5 من ديسمبر 1872 ميلادية. فأثناء الإبحار في الطقس القاسي شاهد القبطان البريطاني دي جراتيا سفينة مهجورة، وعلى ما يبدو أنها كانت تنجرف عبر المحيط الأطلسي بالقرب من جزر الأزور على بعد حوالي 1000 ميل غرب البرتغال. وعندما استقل طاقم دي جراتيا سفينة ماري سيليست، وجدوا كل شيء بترتيبه المثالي، حتى ملابس الطاقم كانت معبأة بعناية. والعجيب أنه لم يتم العثور على أي شخص في أي مكان على السفينة، وكانت القرائن أو الدلائل الوحيدة حول عدم وجود الناس هي أن هناك مضخة مفككة في منطقة الانتظار، وقارب نجاة مفقود. هكذا بدأت واحدة من الألغاز الدائمة مع البحر، وبدأت التحليلات والنظريات بشكل لا يصدق، حتى أن أحدها كان ينطوي على وحوش البحر، وأخرى هي الخوف من اشتعال النار بسبب حمولة الكحول. وحتى الآن هناك أكثر من 1.5 قرن من النظريات، لكن في النهاية ربما نكون قد وجدنا الإجابة. اكتشاف ماري سيليست. في 7 من نوفمبر عام 1872 ميلادية غادر الكابتن بنيامين بريغز وطاقم السفينة ماري سيليست، وهي سفينة تجارية تحمل شحنة من الكحول ميناء نيويورك في جنوة بإيطاليا. وقد أحضر الكابتن بنيامين طاقم مكون من 7 مختارين بعناية مع زوجته وابنته، لكنهم لم يصلوا أبدا إلى وجهتهم. فبعد مغادرة ماري سيليست نيويورك، قاومت السفينة طريقها عبر البحار الغادرة وعويل الرياح لمدة 2 أسبوعين. ثم في 25 من نوفمبر أدخل القبطان ما سيكون آخر إدخال في السجل. وفي ذلك الوقت لم يكن هناك أي شيء خاطئ بالسجلات، ولكن عندما عثر دي جراتيا على ماري سيليست في 5 من ديسمبر لم يكن هناك أي شخص في الأفق. وعندما صعد قائد السفينة دي جراتيا إلى سفينة الأشباح، وجد 3 أقدام ونصف من الماء، وكانت أدنى نقطة في السفينة هي التي تقع تحت خط الماء. وكانت الشحنة سليمة رغم أن بعض البراميل كانت فارغة. وما هو أكثر من ذلك أن سفينة الأشباح كانت لا تزال صالحة للإبحار. إذا قرروا الإبحار بها، وانقسم طاقم دي جراتيا إلى فريقين، وسرعان ما أبحرت السفينتان إلى جبل طارق، حيث كان بإمكانهما المطالبة بحقوق الإنقاذ بموجب القانون البحري. ولكن الأمر الغريب كان السبب وراء التخلي عن تلك السفينة، لقد كانت صالحة للإبحار تماما، وكان بها مؤن تكفي ل6 أشهر من الطعام والماء على متنها، كما تم تخزين ممتلكات الطاقم بها. لذلك كان من المنطقي ألا يتخلى القبطان عن السفينة إلا في أدق الظروف. ولم تكن الظروف تبدو الظروف مؤلمة على الإطلاق، لهذا بقى الأمر لغزا لما يقرب من 1.5 قرن. نظريات حول اختفاء طاقم السفينة. لقد اعتقد البعض أن طاقم السفينة شرب الكحول، ودارت بينهم معركة سقطوا على إثرها في البحر.
لكن تلك النظرية كانت بعيدة، فلم يكن هناك أي مؤشر على العنف. وقال البعض أن السفينة ربما داهمها القراصنة، لكن لم تكن هناك أشياء ثمينة مفقودة أيضا. وهناك رواية أخرى لآرثر كونان دويل حول هذا الموضوع بالتفصيل، والذي يرى أن هناك من استولى على السفينة، لكن إلى أين ذهب هو وأي شخص آخر؟ وكان الجواب هو وحوش البحر. ورغم كل هذه النظريات لم تتطابق أي من الأدلة مع الواقع. وربما كانت النظرية الأكثر قبولا هي أن الأبخرة الخارجة من الكحول قد أغلقت غطاء القفص، ثم خوفا من الحريق الذي يمكن أن يشبت خل الطاقم عن السفينة، كن غطاء الفتحة تم تثبيته بإحكام، ولا يبدو أن الوحوش كانت في جذور المسألة. وعندما وصلت السفينتان إلى جبل طارق، قدم ديجراتي مطالبته بمقابل لعملية الإنقاذ أوتشكوك محكمة لدراسة القضية، ولكن بعد تحقيق دام 3 أشهر لم يتمكنوا من العثور على أي دليل على ما حدث على متن السفينة. وفي نهاية المطاف تلقى طاقم ديجراتيا مقابل الإنقاذ، وكان حوالي سدس قيمة ماري سيليست البالغة $46,000. الحقيقة، في عام 1884 ميلادية كتب آرثر كونان دويل قصته القصيرة استنادا إلى قصة ماري سيليست. وأدت الدعاية التي صنعتها القصة إلى إجراء تحقيق جديد في أمر السفينة، ولكن لم يتم العثور على أي أدلة جديدة. وأخيرا في عام 2002 ميلادية بدأ الوثائقي آني ماكغريجور بالتحقيق باستخدام أساليب حديثة ومختلفة، حيث أعاد بناء السفينة الشبح، واستنتج أن القبطان أخطأ في جهاز التوقيت، وكان يأسا حيث كانت ماري سيليست على بعد 120 ميلا إلى الغرب من المكان الذي كان ينبغي أن تكون فيه. وهكذا كان القبطان يتوقع رؤية الأرض قبل 3 أيام مما فعل، ثم غير مساره نحو جزيرة سانتا ماريا في جزر الأزور، وربما كان يبحث بذلك عن ملجأ من الطقس القاسي. لكن كل هذا حتى لن يجعل قبطان السفينة يتخلى عنها. ولكن ماكغريجور علم أيضا أن السفينة قد تم تجديدها أخرا، وأن غبار الفحم والحطام الناتج عن إعادة التجهيز قد تسبب في انسداد المضخات التي تعمل على إزالة المياه، التي يمكن أن تجعل من السفينة صالحة للإبحار. ومع عدم عمل المضخات وعدم وجود طريقة لضخ أي مياه قد تشق طريقها بشكل طبيعي إلى قاع السفينة، ربما قرر الكابتن بريجز ذلك. ومع خروج السفينة عن مسارها وهو سانتا ماريا، كان يجب على الطاقم أن يخفض خسائره ويحاول ببساطة إنقاذ نفسه عن طريق التخلي عن السفينة والتوجه إلى الأرض. ونظرية ماكغريجور ليست مقبولة عالميا أو قابلة للتحقيق بشكل قاطع، ولكنها على الأقل تصطف بوضوح مع أدلة فعلية كالمضخة المفككة على سبيل المثال. وبتلك الطريقة أخيرا، وبعد 130 سنة تقريبا من اختفاء الطاقم، ربما تم حل لغز ماري سيليست بطريقة علمية ومقبولة. النهاية. شكرا على متابعتنا. لا تبخلوا بالاشتراك في قناتنا قصص سوشيال ميديا.